بعد الخطوب الشاركة والظلم والأوزار، تلك الليالي الحالكة تزداد بالأنوار. الهجرة المباركة تاريخ وعبر. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. إن الدين عند الله الإسلام. الإسلام هو الدين السماوي الصحيح الذي دعا إليه كل الأنبياء. نعم، هذا الذي جاء للهداية إلى حياة أساسها الإيمان بالله تعالى والإيمان برسوله صلى الله عليه وسلم والعمل بأوامر الله ونبذ دعوة الأصنام والحجارة والأجسام والأحجام. هذا الإسلام العظيم دعا إلى العيش بحياة هنيئة كريمة هادئة. نعم، هذا الإسلام الذي دعا للعدل. النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن بعث دعا 13 سنة للإسلام في مكة، ثم هاجر إلى المدينة المنورة. نزل عليه الوحي وكان عمره 40 سنة. كان النبي في شبه الجزيرة العربية، وكان في الحجاز، وتحديدا في مكة المكرمة، أفضل بقاع الأرض، خير البلاد هي مكة. النبي عليه الصلاة والسلام دعاهم للإسلام، ولكن الجهل والضلال والفساد الذي كان منتشرا بينهم جعل قلوبهم قاسية عن قبول الحق. دعاهم لتوحيد الله، لقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. دعاهم إلى الخير، إلى الفضيلة، إلى العلم النافع، إلى العمل الصالح، إلى الأخلاق الطيبة. ولكن قومه قريش وغيرهم لم يؤمنوا بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا العدد القليل، بل قاموا بإيذاء الرسول عليه الصلاة والسلام، آذوه وجافوه وعادوه صلى الله عليه وسلم، ولكن النبي صبر. نعم، صبر على أذى الكفار، وهاجر إلى المدينة المنورة، وفتح الله على يديه حتى عم الإسلام وانتشر، والحمد لله تعالى. سيد الملائكة بالأمر جاء